بقول لك ايه اللي انت يا لابسه حاج. ده؟ ماله يا حاجه؟ مش عاجبك ليه؟ مش عاجبني. اه اللي انت لابسه ده في ايه؟ مش واخد بالي يا حاجه، في حاجه ولا ايه؟ ده تيشيرت تلبسه؟ في ايه هو يا تيشيرت جماعه؟ نضيف يا حاجه، وعاجبك في في ايه؟ ايه؟ عاجبني. بتزعقوا ليه؟ صوتكم عالي. ايه يا استاذه، تابعك؟ لا في حاجه ولا ايه؟ يلا في ايه؟ يا فندم طب هو في ايه؟ ما عايزين نفهم في ايه؟ انا مش عارف، هي بتقول لي ايه التيشيرت ومش التيشيرت، حاجه غريبه. ثانيه بس. انا مش عارف في ايه. هو فعلا ايه التيشيرت اللي انت لابسه ده؟ هو انت كمان برضه يا استاذه، هو وسخ ولا ايه؟ وانا مش واخد بالي ده ايه لا، ماله؟ انت مش مش عاجبكم واخد في ايه؟ بالك أصلاً. لا انا مش واخد بالي. يعني ايه مش واخد بالك؟ انا مش واخد هو بالي، ازاي انتوا أصلاً بتتكلموا ليه انت تشتريه كده؟ ده؟ انتوا تعرفوني ان عشان تتكلموا معايا كده. انت نشتريه؟ تشتري حاجه زي دي؟ ما ينفعش تشتري حاجه زي دي وتلبسها اصلا. طب انا عايز اعرف في ايه؟ يعني ايه مش واخد بالك خالص؟ انا مش واخد بالي، هو في ايه يا حاجه؟ التيشيرت ماله يا جماعه؟ لا ده ما تيشيرت ينفعش. تلبسه؟ لا ما ينفعش تلبس اصلا التيشيرت ده خالص. حاجه غريبه. يا جماعه بعد اذنكم قولوا التيشيرت ده فيه ايه، لان هو شكله مش واخد باله منه خالص. هو ينفع يلبسه اصلا؟ يا جماعه قولوا له على التيشيرت ده مش واخد باله فيه ايه بالظبط. هو ماله يا جماعه التيشيرت؟ حاجه غريبه. يا ريت يا جماعه بعد اذنكم تردوا في الكومنتات وفي التعليقات التيشيرت ده ينفع يلبسه اصلا ولا لا. انا بالنسبه لي لا. وانا بالنسبه لي لا. وانا مش شايف ما فيهوش حاجه.